صباح الخير عليكم. النهارده هكلمكم عن عشبة بصوا ممكن تحول انتاج طيوركم الى مستوى تاني خالص. النهارده هنتكلم عن الشيح، هنتكلم عن فوائد الشيح السحرية لطيورنا وخصوصا طبعا طيور الزينة، وكمان هقول لكم ازاي بيزود الانتاج بشكل مذهل فعلا، وهنتكلم عن شوية تفاصيل مهمة لازم تعرفوها قبل ما تقدموا الشيح لطيوركم. الشيح برضو يا جماعة عايزاكم تنتبهوا ان ليه بعض المخاطر، عشان كده هنحط كده سبوت عليها او كذا خط عليها علشان وانت بتقدمه تبقى عارف شغال بيه ازاي وامتى وليه، وايه المحاذير اللي لازم تاخد بالك منها عشان توصل بقى بيه لما تستخدم الشيح، توصل بيه لزيادة في الانتاج وحاجات كتير قوي مع العصافير. بصوا انا عايزاكم النهارده بالذات ما نفوتش ولا كلمه من الفيديو ده، معلش تعالوا على نفسكم شويه لان الفيديو ده مهم قوي قوي، وخصوصا ان احنا ابتدينا او بنبتدي خلاص نجهز طيورنا لموسم الانتاج. الشيح من الحاجات الحلوة قوي قوي اللي لازم تقدمها للطيور. الشيح مفيد جدا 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 للريش. الشيح بيخلي الريشة تطلع متستفة ومكوية، وانت بتتعامل مع طيور كل اللي فيها ريش وصحة. فلما يبقى ريش الطيور عندك مش قد كده، العصافير دي هتقعد عندك وقت طويل وهتبتدي في علاجات ملهاش اي لازمة. طب وليه ما انت تبتديها صح عشان تاخد النتائج زي ما علمونا كده زمان؟ ادي مقدمات صح هتاخد نتائج مظبوطة. طيب الريش كمان الريش ايه؟ الشيح كمان بيخلي الريشة تطلع اولا لونها زاهي جدا قوية، بتطلع الريشة صحية. الريشة جماعة برضو زي ما هو قدامكم كده بيتنفس، انتوا متاخدوش بالكم من النقطة دي. فالريشة لما بتطلع مش حلوة، تطلع مقصفة، تطلع خشنة، تطلع منتفة كده، مش حلوة خالص، لونها مش زاهي، ما بتلمعش. واللمعة الريشة دي شيء اساسي عند العصافير. خدوا بالكم اليومين دول احنا في موسم القلش عند العصافير، ومعظم طيورنا بتقلش بطريقة رهيبة والله. فاستخدامنا للشيح بالطريقه اللي هقول لكم عليها وفي الوقت ده بالذات هتبقى مهمه جدا جدا لجمال الريش، وبتساعد على تجديد وحيويه الريش في فتره القلش، ويعني تقلل الاسترس على الطيور في موسم القلش، يعني وقته ده مهم جدا. طيب ايه كمان هتكلمينا عنه؟ هقول لكم ان الشيح او عشبة الشيح او نبات الشيح كمان حلو جدا جدا للهضم وللدورة الدموية. الشيح بيخلي عملية الهضم مثالية بالنسبة للعصافير. احنا لسه ما اتكلمناش على الاضرار. الشيح بيخلي يعني الطعام يعني يتهضم بطريقة طبيعية وجميلة وبسرعة. فالطائر عندك لما بيشرب الشيح او بنقدمه بالطريقة اللي هقول عليها، بتلاقي الهضم عنده حلو جدا، وبتلاقي الراتي او الاخراج عنده طالع منتظم، بمعنى ان مش هتلاقوا اسهالات. يعني بمعنى اخر ان الشيح او عشبة الشيح بتساعد على تنظيم الاخراج، ما بتخليش فيه اسهال ولا بتخلي فيه امساك، بتخليه بالدرجة المعتدلة الطبيعية. كمان مهم جدا استخدامك للشيح ان هو بيظبط الدورة الدموية، ودي مهمة جدا جدا. هتقولوا لي ايه مشكلة الدورة الدموية معاك؟ الدورة الدموية لو مش مظبوطة ممكن تعمل للطائر عندك تجلطات دموية، وده بيؤدي للروشة وللهزة اللي بتحصل لبعض العصافير عندنا او الطيور التانية. فلما بتبقى الدورة الدموية عند عصافيرك متظبطة وماشية بالملي، فبتبقى الدنيا معاك مظبوطة، ما بيبقاش فيه احتمالات. هي كلها حاجات بتاعت ربنا طبعا، ولكن الاحتمالات بتقل قوي قوي لما بتستخدم الشيح في ان تحصل جلطات او سكتات دماغية عند العصافير. كمان الشيح بيبقى مسكن للآلام. يعني لما بيبقى عندك عصفور طالع مثلا من مرض زي كوكسيديا، زي السالمونيلا، زي التيفويد اللي هي نوع من انواع السالمونيلا، ممكن تلاقي عرق شوية عند الطائر نتيجة المرض، ممكن تلاقي الطائر مش متظبط كده، يعني فاهمين؟ الشيح بيعالج الكلام ده كله. الشيح كمان بيعالج من بيساعد على رجوع الطائر للحيوية بتاعته. يعني لما يبقى عندك طائر طالع من دور مهدود منه زي السالمونيلا او الكوكسيديا او تيفويد، طالع مهدود منه او عطيته كمية مضادات حيوية عالية، لما بتستخدم معاه الشيح بيعيد حيوية الطائر عندك. طب ليه؟ لان هو في عدد من الفيتامينات كويسة جدا. يعني في فيتامين سي، تخيلوا الشيح ده فيه فيتامين سي، في بوتاسيوم، في زنك، في اليود. تخيلوا بقى ان الشيح او عشبة الشيح فيها كل ده. الجديد بقى او الغريب اللي انتوا ما بتاخدوش بالكم منه ان هو الشيح بيزود الانتاج عند العصافير. ازاي؟ لان الشيح فيه نسبة حلوة قوي من السيلينيوم، والسيلينيوم معظمنا بيروح يشتريه بمبلغ قد كده اهو
وهو موجود في مواد طبيعية ما تضرش الطائر بتاعي خالص. فلما تستخدم الشيح بيزود الانتاج. طب بيزوده ليه؟ لان دخله البوتاسيوم اللي هو السيلينيوم، ودخله كمان كالسيوم. والاتنين دول يا جماعة هم الأساس في تكوين البيضة عند العصفور، وتكوين الحيوانات المنوية عند العصفور عندك، وتكوين قشرة البيضة، وكمان تحفيز الذكر والنتاية، وتتقيل عنقود البيض عند الذكر عند النتاية. كمان بقى انا بستخدم الشيح بالنسبة للعصافير عندي لانه طارد للحشرات. يعني ايه طارد للحشرات؟ يعني انا احيانا بحط من منوع الشيح ده، بحطه في مية الاستحمام عند العصافير، بياخدوا منه من الحمام بتاعه لو في شوية فاش في اي حشرة كده ولا كده. احنا معظم طيورنا في الغالب ممكن يجي لها فاش، حشرات تانية صعبة، الا اذا كانت نملاية بقى دخلت جوه ريشة، دخلت تحت الجناح، الكلام ده كله لما بياخدوا الشاور بتاعهم بيبقى بيقضي تماما على الحشرات. ولكن ما تقدرش تعتمد اعتماد كلي على ان هو يقضي لك على الحشرات اللي هي زي الفيش. ولكن اضمن لك قدام ربنا في الموضوع ده ان الشيح لما بتستخدمه، وانا عملت فيديو عنه قبل كده، لما بتستخدمه كطارد للوزغ اللي هو البرص، وطارد اللي هي الحاجات التانية التعابين والكلام ده كله والفئران والصراصير، فبيبقى حلو جدا جدا ان انت تستخدمه ككيس تحطه في اي زاوية من الزوايا عندك في غرفة التربية، او تعمل بخور بيه زي ما احنا البرو سموك اللي احنا كنا بنعمله للعصافير زمان، اللي هي المكعب اللي كان مستورد اردني اعتقد. كنت بجيب البرو سموك ده تقريبا كان ب80 جنيه مكعب كده، وكنت باخد نصه وبحرقه على المبخرة وبحطه في غرفة التربية وبقفل على العصافير بتاعتي. دي بصراحة كان ممتاز جدا لقتل الفاش، حتى كمان الفاش الرئوي اللي كان ممكن يجي لأي عصفور. الحمد لله ما كانش عندي عصافير مصابين بيه، ولكن بيقضي لك على الفاش، بيقعد 6 شهور بيقضي على الفاش في جسم الطيور، بيقضي على الفاش في غرفة التربية عندك البروسموك. البديل الاقل منه شويه ان انت تعمل نفس الحكايه دي للحشرات، بس مش هيقضي على الفاش قوي، هو هيقضي على الوزغ اللي هو البرص، هيقضي على الحاجات التانية اللي هي زي التعابين والفئران، ودول طبعا العدو الكبير بالنسبه للعصافير بتاعتنا. الصراصير برضه بيقضي من عليها. فحلو جدا ان انت تستخدم برضه الشيح كتبخير لغرفه التربيه او المكان اللي انت حاطط فيه الطيور بتاعتك. وجربوها، انا على طول على فكرة يا جماعة بستخدمها، وبما ان انا حوالين مني هنا فيلل وزرع والكلام ده كله، فاحتمالية وجود الابراص والكلام ده كله عشان الاراضي فيه رملة كتير، فبيبقى في احتمالية كبيرة قوي لظهور الابراص. فعشان كده انا دايما في غرفة التربية بعمل الحكاية دي، حاطة اكياس كده موزعاها ومعلقاها، وببخر بالشيح العصافير بتاعتي وما بيضراش. بس ما تقفلوش بقى في الحالة دي على العصافير لو انت بتربي في مكان زي البلكون. طيب يا ضحى، ايه بقى انت كلمتينا كده عن الفوائد وقلت لنا ان هو بيزود الانتاج وحلو الريش. نسيت نقطه مهمه جدا، ودي مهمه جدا جدا. انتاجك بيبقى مش مظبوط، او انتاج عصافيرك ما بيبقاش مظبوط لو عند العصافير دي ديدان. فاحنا دايما بندي جرعه وقائيه من الشيح انا كنت عامله بيه قبل كده تركيبه روعه تظهر لك دلوقتي في حرف الاي، عايزاكم تجربوها بخلاف الفيديو ده. التركيبه دي حلوه قوي لو انتوا داخلها برضو الشيح، ولكن معموله بطريقه حلوه قوي، ممكن تحتفظ بيها عندك لمده طويله، وقت ما تحب تستخدمها. بصوا تركيبه من الاخر يعني 100 تمام، هتظهر لكم في حرف الاي. طيب الشيح كمان في الحالة دي او في حالة التركيبة او في حالة ان احنا هنقدمه زي ما هنقدمه النهاردة بيعمل على طرد الديدان. فنخلي بالنا برضو ان احنا لما نقدم الشيح لازم نبص في ارضية القفص، في الطبق بتاع القفص، نلاحظ فيه لو وجود الديدان والكلام ده كله، وبنديه بالطريقة المعتادة كأنه جرعة للديدان. تمام كده. طيب كمان بقى اكمل لكم باقي الفوائد عشان تعرفوا قد ايه ان هو مهم، وقد ايه ان انتوا يعني لو غفلتوا يعني غافلينه هيبقى يعني بصوا لازم تستخدموه. خدوا بالكم كمان ان الشيح او نبات الشيح من الحاجات اللي بنستخدمها كطارد للسموم طبيعي. طارد للسموم اللي هي ممكن تيجي من كترة تناول العصافير دي للأدوية، بيطرد السموم الفطرية اللي ممكن تكون على الحبوب، ودي معظمنا ما بياخدش باله منها، ان الحبوب بيبقى عليها سموم فطرية لازم تتعالج يا اما بالفايلكس، ودي حاجات بيطرية،
وده مش موضوعنا دلوقتي، ولكن الحبوب ما بتتقدمش على وضعها زي ما بنجيبها من عند التاجر، ما بنقدمهاش للعصافير بتاعتنا لان ممكن تصيبها ببعض الامراض. من الاستخدامات الحلوة للشيح ان انت تستخدمه كطارد للسموم بالنسبة للعصافير. طيب كمان بيعمل ايه؟ مضاد للاكسدة، ومضادات الاكسدة الطبيعية مفيش احسن منها ان انت تستخدمها لعصافيرك، مهم جدا انك تستخدمه. طب هنيجي بقى امتى الشيح ده يبقى اذى ويبقى مشكلة للعصافير؟ اول حاجة لو قدمته بطريقة خطأ، يعني لو قدمته كتير للعصافير ممكن يعمل تآكل في حويصلة العصافير، يعني ممكن يعمل تقرحات ويعمل مشاكل في الحويصلة وفي الأمعاء عند العصافير. تاني مشكلة ممكن يعملها ان هو يعمل شوية من الإسهالات، لان هو بيساعد على يخلي فيه ليونة شوية عشان يخرج استخدامنا، احنا هنستخدمه مثلا الديدان، فهتلاقي فيه شوية تسهيلة كده في الإخراج أو ليونة في الإخراج. هتقدمه كتير ممكن يعمل مشاكل في الإخراج عند العصافير. اللي أكتر من كده لو استخدمته بطريقة غلط وكتير ممكن يسبب مشاكل ويتقلب لسم بالنسبة للعصافير ويعمل مشاكل على كبد العصفورة عندك. فاحنا دايما نقوله خير الأمور الوسط. طب اتكلمنا كتير عن الفوائد واتكلمنا على الأخطار، نتكلم بقى دلوقتي هنستخدمه ازاي. انا عن نفسي بستخدمه، بجيب لتر مية بغليه حلو قوي المية دي، وبحط عليها معلقة شوربة كبيرة من الشيح، تمام كده تمام. بغطيها وبسيبها مدة ساعتين لغاية المية دي ما بتبرد شوية، تبقى دافية كده او تبرد. وبعد كده العرق او البخار اللي موجود على الغطاء اللي غطيت بيه ده من مهم جدا اوعى تستغنى عنه، تمام كده. طيب بعد كده بيحصل ايه؟ بعد كده ان انا بنزل البخار ده في المية دي بحط اللتر ده بضيفه كمان تاني على لتر تاني من المية، تمام كده. يبقى انا اصبح عندي 2 لتر مية. الاول اللي انا اخدته حطيت فيه معلقة الشيح، والتاني اللي انا خففت بيه، وابتدي اقدمه للعصافير كسقوة للعصافير كلها. ولكن خد بالك او خدي بالك، مش بقدمه نهائي للعصافير اللي معاها زغاليل صغيرة، لا انا ما بقدمهاش حتى لمدة اللي هم سنهم 15 يوم والكلام ده كله، لا ما بقدمهاش في الفترة دي، تمام. ادي اول ملحوظة. تاني ملحوظة، لازم انك تخفف المحلول ده الاساسي اللي احنا عملناه الاول، تمام. في حل تاني ممكن تستخدمه وهيقلل شوية الكمية معاك، وهقول لك الكميه اللي معاك تحتفظ بيها قد ايه. ممكن ان احنا نجيب، يعني انا شايفه ان الطريقه الاولى بالنسبه لي انا ده اللي بستخدمها، وبصوا خليكم على الطريقه بتاعتي دي هتبقى افضل، اللي هو معلقه على اللتر ومغلي، ما تغلوش على النار، تمام. وبعد كده خففوه على لتر الميه التاني وقدموه. طب هقدمه قد ايه يا ضحى؟ انا بقدمه لعصافيري مره كل 15 يوم. جميل، شغال معايا في كل حاجه، شغال معايا محفز، شغال معايا طارد للديدان، لان انا كمان لما بستخدمه كل 15 يوم طارد بستخدمه كل 15 يوم كاني بدي جرعه للديدان، فمرة كل 15 يوم هيبقى جميل جدا بالنسبة للعصافير. ملحوظة تانية برضو، ما تقدمش الشيح لعصافير راقدة على بيض او على وضع بيض. ليه؟ لان برضو هتسبب شوية ليونة، وهتسبب ان يحصل شوية اسهال خفاف قوي، فممكن تعمل كده مشاكل للبيضة عند النتاية عندك. او كمان لو كانت بيض لسه، يعني حطت اول بيضة والكلام ده كله وبتكمل بيض، فممكن النتاية في لحظة ما ممكن تحضن على البيض، فمش هتطلع تعمل الاخراج، يعني الاخراج هيكون داخل البياضة، فده طبعا ميكروب وجراثيم وحاجات كتيرة كده ملهاش لازمة، ممكن تساعد على كبس البيض، واحنا عايزين زيادة انتاج بيض، فخلي بالكم من النقطة دي. تاني نقطة مش عايزاكم تكتروا منه، هو مرة كل 15 يوم، وخصوصا لو انتوا في فترة الصيف زي دلوقتي. ليه؟ لان هو الشيح بيسخن جسم العصفور، لان بديه طاقة كبيرة جدا، فلما هتسخن جسم العصفور بتاعك دلوقتي وتزود اللود عليه، تزود اكتر من مرة ان انت تقدم مشروب حلو زي ده بيزود طاقته، فانت كده بتحمل القلب عنده يعني يضخ دم كتير، ودي مشاكل هتحصل منه كتير في فترة الصيف. فدي اهم المحاذير ان انت تخلي بالك منه، ولا تقدمه كتير واستغله صح، وما تقدموش في وجود بيت، وما تقدموش في وجود زغاليل، هتاخد منه افضل واحسن انتاج. الشيح بيزود الانتاج بطريقة رهيبة، حلو جدا.
اشوفكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله، وما تنسوش اللايك والشير لو عجبكم الفيديو، وهستناكم في التعليقات كالمعتاد. اشوفكم على خير، باي باي.